السلام عليكم. معكم مهندس محمد علي سادة، وده فيديو جديد في سلسلة التعلم الخاصة بروتوكول ال KNX. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن Switching Control وإزاي هنبرمجه على برنامج ال ATS5. يلا بينا نشوف. في الفيديو اللي فات اتعلمنا إزاي نضيف ال KNX Devices عندنا على البروجكت بتاعنا، وبالفعل ضفنا بعض الديفايسز اللي هنشتغل عليها الفترة الجاية. في آخر الفيديو ده إن شاء الله هيكون فيه تطبيق عملي على الحاجة اللي احنا هننفذها النهاردة، وأتمنى الفيديو ده يعجبكم إن شاء الله. دلوقتي أنا هقفل صفحة البيلدينج دي، مش عايزها. أنا دلوقتي عايز أفتح التيبولوجي نفسها واعرف الديفايسز بتاعتي موجوده فين بالظبط في البروجكت دوت. بعد ما فتحت البانل الخاصه بالتوبولوجي، انا دلوقتي موجود على الاريا 1 في اللاين 1، والديفايسز بتاعتي اللي انا ضفتها موجوده اهي. وليكن مثلا الباش بوتون عندي 1.1.1، كذلك السويتش اكتويتور 1.1.2، وده بيعبر عن الانديفيدوال ادرس، واقدر اغيره عندي هنا من السوفت وير. يعني مثلا اليونيفرسال ليمينج دوت هخلي الانديفيدوال ادرس بتاعته 1.1.3. دلوقتي انا عندي كل ديفايس من الديفايسز دي بارامترز خاصه بيه، واللي عن طريقها بحدد كل فانكشنز خاصه بكل حاجه مرتبطه بالديفايس دوت. في الفيديوهات بتاعتنا هنشرح البارامترز الخاصه بكل تاسك. يعني الفيديو ده النهارده هنتكلم عن السويتشنج، فبالتالي كل اللي احنا هنتكلم عليه البارامترز الخاصه بالسويتشنج او اللي تنفذ لي السويتش كنترول. فانا في الفيديو ده هتكلم عن اتنين ديفايسز مهمين عندي في السويتش كنترول. اول حاجه الباش بوتون، وده الحاجه اللي هتحكم منها. ثاني حاجه عندي السويتش اكتويتور، وده اللي بتوصل عليه اللود، سواء اللود ده كان عندي لامب او مثلا كان عندي دور لوك او اي سويتش لود. اول حاجه هنتكلم عن البارامترز الخاصه بالباش بوتون. انا دلوقتي الباش بوتون عندي دي الجنرال. دلوقتي انا بحدد هنا اعمل اكتيفيت او دي اكتيفيت لايه بالظبط. فانا مثلا احدد اكتيفيت، اعمل اكتيفيت ل 2 جانج 4 باش بوتون. بالنسبه للاوبريشنال ليد دي الليد اللي بتبقى موجوده في الباش بوتون نفسه، الهاردوير نفسه، اللي من خلاله اقدر اعرف حاله الباش بوتون ده منوره او اون او اوف. كذلك البوش بوتون انفو، ده بيعرفك الباش بوتون الاولاني مكانه فين، البوش بوتون التاني، البوش بوتون التالت، الرابع الى اخره كل موجود فين. يعني ده اول واحد فوق على الشمال، ده اللي جنبه على اليمين كده. يعني دلوقتي هنخش على البوش بوتون 1، نشوف ايه البارامتر الخاصه بيه. وهنا بحدد الفانكشن الخاصه بالبوش بوتون دوت هيعمل لي ايه بالظبط، سواء هو هيعمل لي توجل، سواء بحيث ان الزرار دوت يعمل لي اون او اوف، سواء هيعمل لي سويتش اون يا اما اون يا اما اوف، سواء ديمينج او بلايند الى اخره. انا في البروجكت بتاعي دوت انا عايز اعمل حاجه. انا دلوقتي عايز اتنين بوش بوتون. البوش بوتون الاولاني يعمل لي اون للود، والبوش بوتون التاني يعمل لي اوف لنفس اللود دوت اللي موجود على السويتش اكتيفيتور. فانا احدد الاول حاجه البوش بوتون الاولاني بتاعي سويتش، يعمل لي سويتش، ويكون السويتش ده بيعمل لي اون تليجرام، الفاليو بتاعته اون تليجرام. والبوش بوتون التاني اعمله سويتش برضو، بس يعمل لي اوف تليجرام، اقدر اطفي بيه الحاجه او اطفي بيه الجروب اوبجكتس الموجوده على السويتش اكتيفيتور، نفس التشانل اللي موجود عليها البوش بوتون الاولاني. كده انا خلاص خلصت الباش بوتون 1 والباش بوتون التاني، وهي دي الجروب اوبجكتس الخاصه بيه، خاصه بالفانكشنز الموجوده لكل ديفايس عندي ببرمجه. دلوقتي هنتكلم عن السويتش اكتيفيتور وايه البارامترز الخاصه بالسويتش اكتيفيتور. نفس الكلام هنا السلكشن، انت عايز تعمل اكتيفيت او دي اكتيفيت لكذا تشانل. انا اوريدي عايز اعمل اكتيفيت لاربع تشانل الخاصه بالديفايس دوت. هنخش مثلا على الشانل 1 اللي انا عايز اوصل عليها اللود او اشتغل عليها. باي ديفولت هو كده الشانل دي تقدر تعمل لي اون او اوف، تقدر تبعت لها اون او اوف من اي جهاز، سواء كان من الباش بوتون او سواء من الموبايل ابلكيشن زي ما هنتعلم في الفيديوهات الجايه، او من اي مكان. وهو ده اللي انا عاوزه، ان انا مجرد عايز اعمل سويتش اون وسويتش اوف عن طريقه، اتوصل اللود عليه واعمل اون او اوف عليه. باقي البارامترز الباقيه دي مش هستخدمها دلوقتي، هستخدمها في اوقات تانية، ان انا عايز اعمل ربط بين الديفايس ده وحاجات تانية، او اعمل سينز مختلفه او لوجيك اوبريشنز او شروط معينه عشان اللود دي يشتغل او لا. زي مثلا البريوريتي، اللي هو اللود ده يشتغل امتى بالظبط. ممكن اعمل لوجيك ان الحاجه دي ما تشتغلش الا لما يحصل حاجه معينه، يشتغل حاجه مع حاجه فاللود ده يشتغل الى اخره. الحاجات دي برضو هنتكلم عليها بعدين، فانا هسيبها باي ديفولت نون. زي مثلا السيركس لايت، ان مثلا اللود ده يشتغل عدد ثواني معينه ويفصل اوتو كلوز بعد عدد ثواني معينه، وده بستخدمه دايما في جزء السلالم او جزء الدور لوكس اللي هي بتعمل لها اوتو كلوز بعد عدد ثواني معينه، زي الاون ديلي والاوف ديلي. الحاجات دي بستخدمها بشكل كبير جدا في البلاينز اكتويتورز. اون ديلي مثلا انا عايز اعمل اللود يشتغل بعد عدد ثواني معينه، يعني لما اعمل اون ما يشتغلش الا بعد عدد ثواني معينه. والاوف ديلي مثلا عايز اعمل اكشن معين فهو ما يتنفذش معايا الا بعد وقت معين، يعني انا يستنى عدد الثواني اللي انا احددها. يعني انا مثلا عملت هنا سويتش اون للاوف ديلي، هو بيحدد لي تايم معين، بعد التايم ده هو اوريدي هينفذ لي الحاجه اللي انا عايزها. فانا هسيبها كلها باي ديفولت، مجرد ان هي تعمل لي سويتش اون وسويتش اوف. فدلوقتي هي دي الجروب اوبجكتس الخاصه دلوقتي بالسويتش اكتويتر. انا دلوقتي عايز اشتغل على الاثنين ديفايسز دول، البوش بوتون والسويتش اكتويتر، وهي دي الديفايسز بتاعتي، او هي دي الجروب اوبجكتس الخاصه بالديفايسز دي اللي عايز اربطها مع بعض عشان تنفذ لي الفانكشن بتاعتي او التاسك اللي انا قلت عليها. فانا دلوقتي عايز اعمل ربط او لينك بين البوش بوتون 1 وبين البوش بوتون 2 وبين السويتش اكتويتور تشانل 1. وزي ما قلنا قبل كده ان احنا بننفذ الحاجه دي عن طريق الجروب ادريسز، بحيث ان اضغط على البوش بوتون فيشوف ايه الحاجات الموجوده على نفس الجروب ادرس وينفذها.
فانا دلوقتي هحتاج اعمل جروب ادرس. هخش على البليسز، اختار منها الجروب ادريسز واعمل جروب ادريسز، وليكن عايز اسمي ده لاب ده هعمل ميدل جروب وليكن كنترول. جوه الكنترول ده انا هعمل سويتش. فانا دلوقتي كده كريت جروب ادرس اللي عن طريقه احط فيه الجروب اوبجكتس الخاصه بالتاسك اللي انا عايز انفذه. فانا دلوقتي خلاص عايز بقى اعمل ربط، فانا هسحب البوش بوتون 1 دوت، عايز اربطه بالشانل 1 الموجود على السويتش اكتيفيتور دوت بحيث يعمل لي اون. البوش بوتون 2 دوت هيعمل لي سويتش اوف لنفس الشانل الموجود على السويتش اكتيفيتور. فانا كده خلاص بوش بوتون 1 دوت هيعمل لي اون للشانل دي، وبوش بوتون 2 هيعمل لي اوف للشانل دي، وربطتهم كلهم على جروب ادرس واحد اللي هو 0/0/1. في طرق تانية ممكن تعمل بيها لينك بين الحاجات دي او بين الجروب اوبجكتس دي، ان انت مثلا بتحدد الحاجات اللي انت عايز تربطها، وليكن قلنا البوش بوتون 1 البوش بوتون 2 والسويتش دوت، واعمل كليك يمين ولينك. هنا بتحدد الجروب ادرس اللي انت هتربط عليه الحاجات دي سواء كان اكزيستنج او نيو. لو اكزيستنج انت بتحدد هو ايه، انت مثلا كريت وعايز تعمل بس لينك من غير ما تعمل دراج اند دروب، تضغط عليه وتعمل اوكي. او لو مش كنت اصلا كريت فانت ممكن تعمل نيو خالص من هنا، تعمل نيو انت بتحدد مثلا 0/0/2 وتعمل اوكي، بتلاقيهم كلهم موجودين فيه. فانت على حسب انت بيريحك ايه واعمله. انا خلاص اوريدي عملته هنا فمش هحتاج اعمله تاني. دلوقتي انا خلصت التاسك بتاعتي دي كبروجرامنج، دلوقتي محتاج ارفع البروجرامنج ده على الديفايسز نفسها، وده بيتم من خلال انك تعمل داونلود سواء كان ديفايس انك تعمل عليه كليك يمين وتعمل داونلود، وبتعمل فول داونلود لكل ديفايس على حده. تعمل فول داونلود وده بيتم لو انت مثلا ده اول مره تشتغل او تعمل برمجه على الجهاز ده. بعد كده بيطلب منك انك تضغط على البروجرامنج بوتون الخاص بالديفايس ده اللي موجود في توبولوجي ارض الواقع عشان يستقبل الداتا من برنامج الاي تي اس. ولو انت مش اول مره تشتغل عليه وعايز بس تبعت تعديلات جديده انت عملتها، فبتعمله بارشال داونلود من غير ما تروح تضغط على البروجرامنج بوتون لانك اوريدي ضغطت عليه قبل كده. او في طريقه احسن خالص، انك بتروح للجروب ادرس نفسها اللي انت كريتها ومن هنا بتعمل داونلود، وهو من خلال الجروب اوبجكتس الموجوده على الجروب ادرس ده بيشوف ايه الديفايسز اللي مربوطه على الجروب ادرس ده، اوريدي بيعمل عليها داونلود بحيث يعمل داونلود للديفايسز اتباعا بدل ما تروح تعمل ديفايس. وانا الحقيقه بفضل الكلام دوت. الاول هنروح على الباص نعرف الجيت واي الخاصه بالبروجكت دوت بحيث يبقى ده الكوميونيكيشن بين برنامج الاي تي اس والديفايسز نفسها، بحيث ان ينقل الداتا من الديفايسز نفسها من على برنامج الاي تي اس للديفايسز على ارض الواقع. فدلوقتي هنعتبر احنا اشتغلنا عليه اول مره وهنعمل فول داونلود. هو زي ما انتم شايفين دلوقتي كده بيطلب مني اضغط على البروجرامنج بوتون بحيث يستقبل الداتا دي جهاز. دلوقتي يلا بينا نشوف الجزء بتاعنا ده عملي، وان شاء الله في الفيديو الجاي هيبقى فيه تنفيذ برضو على فيرتشوال سوفت وير بحيث الناس تقدر تطبق عليه وتستفاد منه وتتعلم ازاي تبرمج عليه وتشوف الاوتبوت بتاعه عامل ازاي. يلا بينا نشوف. دلوقتي بعد ما خلصنا البروجرام بتاعنا ورفعناه على الكيت بتاعتنا على اجهزه لينكس عن طريق برنامج الاي تي اس 5، دلوقتي هنجرب الشغل بتاعنا عملي. اول حاجه هنقفل السيركت بريكر ونوصل اللايف للشانل بتاعتنا، نطلع من الشانل دي اللود بتاعنا اللي هنشغله. بعد كده نرجع من اللود نقفل الدايره على النيوترال. بعد كده هنرفع السيركت بريكر بتاعنا. احنا دلوقتي مبرمجين ان احنا هنضغط على البوش بوتون 1 نشغل اللود، نضغط على البوش بوتون 2 يطفي اللود. فلو ضغطنا على البوش بوتون 1 زي ما انتم شايفين هيشغل اللود، وضغطنا على البوش بوتون 2 هيفصل اللود. بعد كده نقفل السيركت بريكر. كده بقى خلصنا الفيديو بتاع النهارده الخاص بالسويتشنج، ونشوفكم ان شاء الله فيديوهات تانيه في كورس تاني.